السلام عليكم. اليوم رانا في مدينة عنابة، وبالضبط في أعالي مدينة عنابة باتجاه سرايدي. إذا هنا رانا في منطقة تاع التوسع عقاري، تاع ترقية عقارية وتاع توسع عمراني. المنطقة هذه تابعة للمطورين العقاريين. والله والله إشكال كبير. خاطر هذا المطورين راهم يخدموا خدمة كبيرة، لكن يا رب عطوا لهم تراب، عطوا لهم تراب، خلهم يخدموا على أرواحهم. الطريق ما كاش كيفاش تمشي فيها. عطوا لهم 100 ساعة يا صاحبي، عطوا لهم 100 ساعة خليهم يخدموا، عطوا لهم 100 ساعة خليهم يخدموا يا عباد الله. شوف يعني، شوف هذوك les terrains اللي مدوا لهم، شوف ذوك les terrains اللي مدوا لهم. الطريق ما كاش كيفاش، طوموبيل vélo ما يعقبش. عطوا لهم 100 ساعة خليهم يخدموا، عطوا لهم 100 ساعة. شد المطورين والله غير راهم يخدموا خدمة كبيرة، راهم يخدموا خدمة كبيرة، بصح l'espace ما كاش كاع. عطوا لهم l'espace خليهم يخدموا. شوف وين تلقى المطورين يخدموا، تلقى غير الضيق والطرطيق. كي تلقى les cités تاع l'AADL ولا sociale وال LPP، تلقى البحور، تلقى البحور طريق في 10 مترات، تلقى ال parking في 2 كيلومترات، تلقى. وكي يخدم ال privé تعطي له نتايا الطريق ما كاش كيفاه، الطريطوار ما كيفاه يديرو، لا trottoir لا espace vert لا. حشموا شوية يا الرب، عطوا لهم يخدموا، خلوهم يخدموا هادو les promoteurs immobiliers، خلوهم، عطوا لهم لي تساع. شوف يا الرب دايرين، شوف واش راهم خادمين. تعطي له نتايا ال terrain تاع فيلا، le terrain تاع فيلا، شوف même pas طريق ما كاش، طريطوار ما كاش. على ما تعطيلوش ال terrain في la cité تاع la nouvelle ville هذه تاع بن عوده هذه، اعطي لهم ال terrain يبنوا تما، وسعوا. شو مساكن وين راهم يخدموا هاد les promoteurs immobiliers؟ كيفاش راح يسكن هذا انسان هدايا؟ كيفاش راح يسكن في بلاصة كيما هذه؟ شوف الطريق كيفاه دايرة. الطريق كيفاه دايرة يا عجابه. شوف الطريق كيفاه دايرة. شكون راح يسكن لك هنايا؟ هذا كيف راح يسوق؟ انا هذا تكون طفله صغيرة، un jeune fille ولا un jeune ما يعرفش يسوق، يكون جديد، كيف راح يسوق هنايا؟ كيف راح يسكن هنا؟ البلاصة هذه تاع فيلل، دير عطيها فيلات، باش دير des tours تمدها انت les promoteurs يبني لك une tour. La tour لازم تكون l'espace au sol يكون conséquent، يكون proportionnel à la tour. قد ما la tour تكون عالية قد ما l'espace تاعها يكون كبير، la base l'espace autour، parce que راح ترفد الغاشي، ترفد الطوموبيلات. واش هاد الخدمة هذه اللي راكم ديروا فيها؟ ولا غير زعفتوني. ماشي غير الوالي تاع عنابه، هذه راني نشوف فيها في كل بلاص. وهذا راه الوالي تاع جديد، هذا تاع عنابه، كان في مسيله ولا مانيش عارف، ولا في جلفه ولا مانيش عارف. واش هاد الخدمة اللي راكم ديروا فيها؟ هادو les promoteurs عطوا لهم des terrains اللي تساع، يديروا les parcs autour، يخدموا ال gazon، يخدموا الدخلة شابه، يخدموا الحشاوش، يخدموا يغرسوا النوار. كيف؟ كيفاش راح يغرس لك ال noir هذا ويدير لك ال parc ويدير لك الاخر؟ ولا غلا تبهدايل بلايص. هذه بلاصة، هذه بلاصة تاع دير فيها une tour، اعطولهم لي تساع. ولا غير راهم يخدموا خدمة كبيرة هادو les promoteurs، هما اللي راهم يجيبوا la richesse urbanistique في الجزائر. اما الدولة راهي دير الباطيمات كاع copier-coller، الدولة راهي دير غير في الباطيمات copier-coller. هما ال promoteurs immobiliers اللي راهم يبدعوا شوية ويخرجوا ينوعوا في l'architecture باش يكون ال paysage، يكون ال paysage urbanistique يكون riche. اعطوهم لي تساع. الدولة l'ANP ولا واسمو هذوك les sociétés اللي يخدموا في تاع l'État يدو terrain، يدو بالكيلومترات، وهذو مساكن دايرين لهم هكذا. علاه؟ Y a une volonté pour étouffer هذه la promotion immobilière. On veut l'étouffer. On veut pas que le pays هذا se développe. On veut étouffer هاد la promotion، هاد l'évolution تاع البلاد هذه. On veut rester dans la médiocrité. On veut maintenir la médiocrité. علاه؟ هما هنايا شوف يا عجابه، دايرين cité collective، les promotions نتاع les logements privés ولا collectifs ولا je sais pas comment on appelle ça. هادو les il faut leur donner de l'espace. هادو les promoteurs، انا je suis sûr كون تعطي له l'espace ولا غير هو يدير لك la viabilisation، هو يدير la viabilisation، même الطريق هو يديرها. même الطريق يقدر يديرها وحده، هو يخدم الطريق، هو يخدم التريطوار، هو يخدم l'espace vert، هو يخدم ال parc، هو يخدم كلش. اعطيلو l'espace. هذا نشوف انا هاد les terrains، تشوف من بعيد، تشوف الباطيمات الله الله بالبعيد يبانو وكذا، و l'étendue و le nombre، l'espace، l'envergure. تقرب تلحق ليهم تلقاهم الطريق ما كاش من تعقب الطريق، ما كاش بنادم كيف يسيركيلي، لا بالطوموبيل لا à pied، لا بالطوموبيل لا à pied، ما يقدر يبوشي كاع. والله هذا un gâchis، هذا c'est un gâchis. شوف والله العظيم c'est un gâchis هذا. والله غير c'est un gâchis، c'est incroyable ça، c'est incroyable، والله غير c'est incroyable. نشوف انا les promoteurs ما شاء الله، ها بين les villas، les machins الاخر، بصح ما كاش اللي تساعد. ضيق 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 ضيق، واش دانا الضيق؟ On est un pays continent، on est un continent يا الرب. علاش نروح نضيقو هكا؟ علاش نضيقو؟ هذا c'est un gâchis، هذا هذه خسارة، خسارة في خسارة. C'est incroyable بصح، والله غير c'est incroyable. C'est un gâchis. شوف شوف هذه الطريق هذه. Qu'est-ce que c'est que ce gâchis؟ والله غير عليها نحيا وعليها نموت. هيا الجزائر هذه عليها نحيا وعليها نموت. هيا هكذا، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. كارثة كارثة كارثة. و c'est général، c'est général، c'est pas propre عنابة ولا c'est pas propre عنابة. C'est général. يعني de la part من عند les promoteurs كاينه هذيك la volonté de faire quelque chose، بصح لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بقى.